الا كنتي باغي تفهم الفرق الحقيقي بين الانظمة ديال السيارات والشاحنات، فراك في المكان الصحيح. انا حمزه، spécialité ديالي هي ال diagnostic ديال les véhicules lourds و les véhicules légers في l'IFTL، Institut de Formation de Transport et la Logistique. والهدف ديالي بسيط، نقرب ليك عالم الشاحنات بالطريقة اللي ما غتلقاها في حتى شي بلاصة. انا غادي نفسر لك الانظمة المعقدة ديال ال poids lourd بطريقة واضحه، تقنية واحترافيه، بحال ال boîte à vitesses manuelle، وشنو كيعنيو الفيتاسات الكبار والصغار، وشنو كيعني نص vitesse، وعلاش فيها 12 و 16 rapports، وشنو هو frein moteur وكيفاش كيخدم، وشنو هو ال retardeur وكيفاش يقدر يفراني ليا شاحنة اللي فيها اكثر من 40 طن في الهبوط، ومناش كيتكون، وشنو هو ال circuit ديال ال freinage pneumatique ومناش كيتكون، وشنو هما les appareils اللي كتسمع الحريفيه هاضرين عليهم. هادشي اللي ذكرت غير شوية من بزاف، حيت مازال l'électronique ومازال حتى les nouvelles technologies اللي كاينين حاليا. الفرق هنا، انا ما كنعطيش المعلومة فقط، انا كنفسر ليك علاش وكيفاش، حيت كنخدموا ب les normes. الا عندك اي تساؤل ولا شي système ما واضحش ليك، خليه ليا في ال comment وانا غادي نتكلف بالباقي. ما تنساش like، follow. كان معكم ديابلوكس، تلاقاو في الفيديو الجاي.